عدنا خير. تعالى يا مصر اسد يلا اهو اهو بسرعه بقى يا عم عدي بقى لوحدك بقى اهو انا معاك اهو معاك معاك ربنا من هنا بقى لوحدك بقى اصبر بس يا ربنا عشان لو عملتها لا مش هقول لك على احسن لك الزقه دي خد الزقه دي روح انت بقى احسن يلا بطل يلا تعالى يا كابتن عشان تموت والله العظيم تحيا مصر اهو ضمنا لك قمه سوداء.